في ساعة الاحتضار حيث تريد الروح أن تغادر ولا يبقى في الأفق إلا القليل من الأمل، تأتين من بعيد من وراء الأفق، تجمعين الأزهار والبذور وتوزعين البسمة والفرح وتسامحينني على فعلتي. حينها فقط تندم الروح كثيرا وتشفق علي وترجع عن قرارها لتسكن جسدي المرهق، فأحس بحلاوة الدنيا عندما تتبارك عيناي بلقائك وتدرك الروح أنها كانت مخطئة. هبي يا رياح، فلي كلمات أريد أن توصليها لحبيبتي، كما أريدك أن تتحولي إلى نسيم بمجرد أن تصلي لعتبة بابها. فحبيبتي رقيقة ناعمة، لا أريد لقسوتك أن تخدش خديها الناعمين نعومة الياسمين. يا نسيم، استأذن قبل الدخول، فإن أذنت لك ادخل وقبل لي جبينها المفعم بالشموخ، وقبل لي عينيها الممزوج دمعهما بالحزن والأمل. كن مؤدبا في حضرة الأميرة، فإن أذنت لك بلغها ندمي واعتذاري، وأني ما جرحت إلا نفسي، وأنني أعاني ويفيض دمعي. إن لم تأذن لك عد لي يا نسيم، لا تعارضها، فما أنت إلا رسول، وهي الأميرة على عرش قلبي، ولها مطلق الحرية في نحري بساحات الحب والعشق. فكل الفتيات بعدها عبث، وأنا ما صدقت أن رأيت نفسي بعدها، ولا أريد نفسي بدونها.